بنسمع ناس كتير قوي بتقول ان المقاومة انتصرت، وغزة انتصرت. بنسمع الكلام ده، بنسمع ان هم يعني حرروا القدس، وبصراحة حطوا العلم بتاع الجماعات في القدس. انا نفسي افهم انتوا انتصرتوا ازاي؟ ده انتوا اديتوهم ذريعه محدش عارف يوقفهم، اديتوهم ذريعه، داسوا على البشريه، اديتوهم ذريعه مش عليكم انتوا، مش على قدكم انتوا بس، على قد الوطن العربي كله، اديتوهم ذريعه ياكلونا. ده اللي انتوا عملتوه. انتوا بقى انتصرتوا ولا بتلعبوا معاهم؟ بس عشان نبقى فاهمين، انتوا ده سابوا، عملوا الهدنه لمزاجهم عشان يقدروا يظبطوا جيوشهم من الاول وجديد، وهي الحرب شغاله. مش شايفين بيعملوا ايه في الضفه الغربيه؟ عايزين يكنسوها زي ما كنسوا غزه. يا ناس اتقوا الله وشوفوا انتوا بتعملوا ايه.